يابا شلونكم؟ بالبداية راح نحتاج لنا سكينة كلش حادة، راح نحدها كلش زين، وأكيد لازم نمسح البرادة مال الحديد، كلش مهمة حتى لا يصير عندنا بالأكل. أول شي راح نخلي إصبعنا بمنطقة الوسط وين هذا الدهن اللي بالنص، نتأكد إنه ما بيها ولا بين بونز ولا أي عظماية حتى ما نختنق بيها، ويا ستار. بعدها نقلب السمكة ونتأكد إنه السمكة مالتنا جلدها نظيف. بالسكينة راح نقص منطقة البطن، هاي تكون منطقة خفيفة ومليانة دهون رهيبة، راح نسويها وصفة وحدها هذه. بعدها راح نقطع السمكة مالتنا قطع بكيفكم، الحجم انتو حسب الرغبة. انا راح اقطعها ذيل وحدة، وبعدين راح اقطع كم قطعة من الوسط، اما الباقية راح اخليها كبيرة. هسه راح نجيب قطعة سلمون، راح نملحها كل زين، نلوثها من كل الاتجاهات، وراح نخليها 10 دقائق 15 دقيقة حتى الملح هذا يدخل داخل السمكة. هسه راح نجرب طريقة ام الطاوة الحارة. طاوة على النار شغلها، خلي بيها زيت، وراح نجيب السمكة مالتنا نخليها بالطاوة وندوس عليها حتى شنو الجلد مالتنا يبقى عدل ويصير ويا تماس تام ويا الطاوة حتى كله يصير عندنا كريسبي. وهسه راح نطبخها على الجلد مالتها تقريبا 90% من الاستواء. تشوفون البياض مالتها يبدي من الجلد ويصعد الى فوق تدريجيا الى ان تستوي عندنا 90%. هسه بعد ما صار عندنا جلد كريسبي راح نقلبها على الاطراف ونعطيها لون خفيف، لا تطبخوها زياده لان يصير عندنا بعدين يابسه ما طيبه. اول طريقه صارت جاهزه، راح نشيلها ونخليها بالصحن. شكلها حلو، الجلد مالتها حلو، الاطراف مالتها مقصبه، راح نجربها هسه هاي اللي طبخناها بطاوة حارة، راح نشوف الجلد مالتها كريسبي لو مو كريسبي. مثل ما توقعت، الدهن اللي موجود جوا الجلد بعد ما ذاب كلياته لان الطاوة مالتنا حارة. بس راح نشوف شلونها من جوا. دقيقة خلي نشيل الجلد هذا، طبعا الأطراف مالته كريسبي بس الباقي مو كريسبي، نقدر نشيله بكل سهولة. أوبس. أوكي، راح نفلشها ونشوف شلونها. اوهو يا جماعة، عبالك زبدة باعوا عشان شريحة شريحة تنزل. تشوفون شلون؟ هو هذا البيرفكت. ممتازة، كلش جوسي. تشوفوا لي هذا اللون من جوا هنا شوية هيك وردي. لا تطبخوا اكثر من هذا، من تطبخوا اكثر يصير الياف ومطيبة، وجربوها وادعوا لي. بس بما انه الجلد هذا مو كريسبي، ايش راح نسوي بهذه؟ راح اسويها بغير طريقة. قبل ما نغير الوصفة مال الأولى راح نجرب نسوي طريقة ثانية حتى نطلع الجلد مالتنا شوية كريسبي. أول شي راح نخلي عليها نص طن ملح، نملحها كل زين ونخليها 15 دقيقة ترتاح. طاوة باردة خليها على النار، خلي بيها شوية زيت زيتون ونخلي بيها السمكة مباشرة. نشغل النار وراح نخليها تطبخ 90% على جهة الجلد مثل ما سوينا بالسمكة الفاتت، وراح نقلبها على الجهات حتى نعطيها لون حلو، يطلع عندنا النكهة واللون يخبلون. وهسه راح نشيلها نخليها على الصحن. هاي السمكة مالتنا صارت جاهزة. هسه راح نجرب السمكة اللي سويناها بالطاوة على البارد باع الجلد مالتها. شوف الصوت كريسبي، اهم شي كريسبي. بسم الله. طبعا الجلد كريسبي مالتكم ينوكل، اذا مو كريسبي لا تاكلوه ما طيب. خبل باو. السمكة هاي فليكي، يعني شنو قطعة قطعة، هذا عضلة عضلة تتفلش. باو شلون تشوفوها مو الياف، من تطبخوها زيادة ترى تصير الياف. اذا شفتوا وايت بروتين دا يطلع فديش مثل البياض يطلع من السمكة من الاطراف، معناتها السمكة مالتكم طبخت زيادة. توب. نيكست. الوصفة الأولى حتى نعدلها راح أجيب هنا صمون مال برجر، أي نوعية صمون هم تشتغل، مو إلا هاي نوعية. أنا أحب شوية أشيل من اللب اللي بداخله لأن يصير عندنا صمون هواية. وهسه راح نجيب السمكة اللي طبخناها قبل شوية وراح نفلشها بكاسة، وأكيد هذا الجلد ما نريده. ليش؟ لأن مو كريسبي، راح نذبه بالزبالة. هسه راح أضيف فوقها ربع طن مايونيز، رشة زينة فلفل أسود. حتى نسويها سبايسي راح أخلي شوية فلفل حار، أنا دا أستعمل كاين. هسه راح نعطيها خلطة كل سريعة بحيث المايونيز يغطي كل السمك مالتنا. خلي والله أذوقها توب، كل شي ما يراد لها. هسه راح نشتغل شوية بكلاوات العيد. راح نجيب شوية طماطة نقطعها شرايح، والصمونة مالتنا راح نخلي كمية السمك والمايونيز اللي سويناها قبل شوية، لا تخافون خلوا هواية. راح نحط طماطاية
وراح نلحقها على السريع بشوية خس، ورق، أي أوراق خضراء تشتغل. وآخر شي راح نسد الغطا مالتهم. الله صارت جبل. وحتى الجبل مالتنا هذا ما يوقع، راح نجيب شيش وندخله بالوسط، بالثانية همينة ندخل الشيش. هسه راح نجيب مقص حتى نقص الشيش هذا شنو مقص تعبان. نجيب المقص الثاني، اوكي نقصهم بهالشكل هذا بيرفكت. حتى الشيش هذا مالتنا لا يطلع مو حلو، راح اخلي فوقه زيتونايه. بيرفكت كملنا. شوف كم مرة قلت بيرفكت، كافي تعيدها، سوري بعد ما اعيدها. وهاي لفة السلمون مالتنا ويا المايونيز السبايسي راح نجربها. هسه عندنا هذول اللي ما صارت كريسبي الجلد مالتها، شريتها فلشتها سويت لها مايونيز سبايسي وحركات. شلون راح ناكلها هاي؟ شيل الزيتونة، شيل الشيش لا يدخل بحلقنا. بسم الله. واو هاي توب. تدرون شنو؟ السبايسينس هيك مالتها وطعم المايونيز لا هاي توب. اطيب من قليناها بالطاولة الحارة. نيكست. تذكرون السمكة اللي قصيناها بالبداية؟ هاي طويلة رفيعة، هسه راح نحتاجها. راح نجيب فيلتنج نايف واللي هي سكينة هاي تكون عندنا شوية مرنة. ايش راح نسوي بيها؟ راح نلزم السمكة مالتنا بالطرف ونشيل شوية من اللحم على جهتنا. هذا اللحم unfortunately راح ينذب. حكي الانجليزي. هسه صار عندنا لزمة صغيرة من الجلد نقدر نلزمها ونتحكم بيها بالسمكة. نلزمها وراح ندخل السكينة ما بين الجلد واللحم بزاوية على اتجاه التختة، ونقص ونمشي، نقص ونمشي، نقص ونمشي الى ان نشيل الجلد تماما من اللحم. باع الجلد مالتنا شو صار؟ نظيف وما بي اي لحمايه. هسه راح نقطعها مستطيلات بنفس الشكل ونفس الحجم، نحاول حتى ينطبخون كلهم بنفس الوقت. هسه راح نشيلهم ونخليهم بكاسه. نخلي فوقهم رشه زينه فلفل اسود، وراح اضيف فوقهم صويا صوص. لا تخلون ملح اذا راح تستعملون صويا صوص، يعني الصويا صوص هو مالح. رشه صغيره زيت زيتون مو هوايه، وراح ابرش فوقها زنجبيل فريش يطلع عندنا غير نكهه. لا تستعملون باودر، بي مراره وبي مثل هيك حراره. هسه راح نخلطهم كل زين وراح نشيلهم ونخليهم على صفحه يتبلون عندنا تقريبا 10 دقائق الى 15 دقيقه. عندي هنا فلفل الوان وبارد، تقدرون تستعملون اي نوع خضروات بكيفكم، بس انا هذا عندي. راح اقطعهم، اشيل من عندهم الحب كله، راح اقصهم بالنص. هسه راح اجيب اعواد خشبيه وراح ابدي اخلي بيهم الفلفل البارد، اخلي وراها قطعه سمك، قطعه فلفل، قطعه سمك، قطعه فلفل، الى ان يصير عندنا شيش بهالشكل هذا. واكيد راح نعيد نسويها بالشيش الثاني. ملاحظه انا اذا استعمل شيشين يكون عندنا اسهل بالتقليب وبالطبخ بعدين، بس شويه اصعب بالشك، بس عادي. راح اجيب الجريل واخليه على الطباخ يكون عندنا كلش حار، وراح ادهنه دهنه خفيفه بالزيت حتى لا يلزق عندنا السمك. جريل كلش حار، راح نشيل الشاش ونخليهم على الجريل حتى يصير عندنا شنو جريل مارك، يتشعون عندنا لجعه تخبل توب. وهم يطبخون بالفرشة راح اشيل شوي من التتبيله وافرجهم، تنطيني نكهه معززه. صارت بيهم لجعه حلوه، راح نشيلهم ونخليهم على الجهه الثانيه. تقريبا كل وحده تطول عندنا 3 دقائق الى 5 دقائق. صاروا جاهزين، راح نشيلهم ونخليهم على الصحن. وحتى ننهي الطبق راح نرش عليهم رشه خفيفه سمسم غير نكهه تنطي. هسه عندنا هنا هاي الباربيكيو اللي سويناها ويا الفليفله والترتيبات والشغل. هاي شلون راح اكلها؟ والصويا صوص والسمسم، تتبيله رهيبه. هاي اكل في الفلايه مدخنه وسنجايه. هاي بس قللوا عليها الزيت او شيلوا الزيت من عندها تصير صحيه لذيذه بشكل رهيب. نيكست. الوصفه الثانيه راح نجيب ورق زبده. اوبس شنو؟ منو حط المقلوبي؟ يلا خلينا نقلبه. تمام. نحتاج ورق زبده شويه. وهسه راح نسوي هذه شلوني؟ خلينا نرجع الوصفه. راح نجيب ليمونه وراح نقطعها شرائح خفيفه، وراح نصف الليمونات على جهه واحده من ورق الزبده بحيث عندنا قاعده تكفي سمكه كامله. خلي السمكه مالتنا فوق الليمون، راح نحط فوقها رشه صغيره فلفل اسود، ونخلي وياها رشه زينه ملح. تدرون شنو يشتغل ويا السمك همين هذا؟ ديلا واللي هو الشبنت يا جماعه، كومبينيشن رهيب رهيب. جربوه وادعوا لي. راح نخلي شويه شبنت فوق السمكه
وهسه راح اجيب لنا فص ثوم ضربه صغيره نقشره وراح نثرمه قطع مو كلش ناعمه شويه هيك بيها خشونه وراح نخليها ويا السمكه تنطينا غير ريحه تخبل. هسه نطوي الورقه مالتنا جهه على جهه راح نلزمها من الاطراف ونبدي نكفلها كفله كامله الى ان يصير عندنا بهذا الشكل. تاكدوا الاطراف تدوسوها كلش قوي حتى ما تنفتح بالفرن. صار شكلها عبالك سمبوسه كبيره. نشيلها نخليها بصينيه الفرن وراح ندخلها بفرن حار حراره 180 تقريبا 10 دقائق 11 دقيقه. الامبابيوت مالتنا صارت جاهزه نطلعها من الفرن وهاي وصفه صحيه وجدا لذيذه ما تندمون عليها ابد. راح نجيب مقص راح نقصها بهالشكل هذا. انا دا اقصها بشكل حلو على مود التصوير بس ادري بيكم انتم جوعانين. اول ما تنزل على الميز شق التشيز بيدك وسوق. وهاي السمكه مالتنا صارت جاهزه. هسه راح شنو نجربها. عندنا هاي البابيوت باعوا. تشوفون هذا البيض اللي طلع هنا؟ هاي انا طبختها زياده لا تسوون من مثلي. هذا غلط انا سويته. طبختها 10 دقائق طبخوها انتم 7 دقائق. نشوف هاي الاوفر كوكت شلون تطلع طيبه ولا ما طيبه. تشوفون اي ها الشبنت والسلمون يعني كومبينيشن رهيب ويا الليمون والترتيبات. باعوا هاي شويه فليكي بس مو كلش مثل ديكه اول وحده سويناها. هاي فول صحيه 100% واعتقد كيتو همين. اي كيتو. جماعة الكيتو جربوها وادعوا لي. شبنت ليمون حامض على ثوم شويه وترتيبات. وجماعة الهيلثي فود تفيدكم هاي امبابيوت بالبخار والعصاره مالتها تتبخر. ادعوا لي وجربوها. نيكست. الوصفه هذه مالتنا اسمها سامون ان كروت. راح نجيب شويه معدنوس راح نثرمه كلش ناعم. راح نجيب شويه جبنه كريميه. اذا استعمل فيلادلفيا خليها كاسه. نضيف فوقها المعدنوس وراح ننطيها رشه صغيره ليمون. واكيد ما راح ننسى طن ملح. نخلطها كلش زين. هاي الحشوه مالتنا صارت جاهزه. هسه راح اجيب قطعه السلمون اللي بقيتها كبيره. هاي كلش كبيره فراح اقص من عندها شويه. تمام. هسه راح استعمل هذه للسامون ان كروت. ايش راح اسوي؟ اول شيء لازم نشيل الجلد مثل ما سوينا بالطريقه الاولى. نلزم لنا لزمه نسوي من عندها مكان شويه طلع عندنا الجلد. وهسه راح ندخل السكينه يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى ولا طلع عندنا الجلد. نضيف مشلنا اي قطعه لحم من السمك. راح املحها كلش زين واشيلها اخليها على صفحه. كميه زينه من الطحينه اخليها على الميز. وانا عندي هنا باف بيستري جاهزه راح اخليها على الميز. ارشها كلش زين بالطحين. العجينه هاي مالتنا كانت بالثلاجه. ايش راح اسوي؟ راح اشبعها كتل بالشوبك حتى تنفتح عندي شويه شويه. وبعدين راح الزم الشوبك كلش زين افتحها بحيث يصير عندنا تقريبا نص سنتيم شويه اقل. راح اجيب كلينكس وانشف السمكه مالتنا كلش زين من الميه اللي طلع من عندها بسبب الملح. هذا ما نريده حتى لا يخرب لنا العجينه. خلي السمكه مالتنا على العجينه. واكيد راح نخلي فوقها الحشو مال الكريم تشيز والمعدنوس نترسها كلها فوق السمكه. وهسه راح نقلب عليها العجينه الثانيه وراح نقص الاطراف الزايده باصابعنا. نتاكد انه الاطراف كلها انسدت كلش زين قبل ما نقص الاطراف اللي علينا بهالجهه هاي. هسه تاكدت انه عندي عجينه كفايه. راح اقص الاطراف الزايده واشيلها اخليها بصفحه للذبوها نقدر نستعملها بغير وصفه. راح اشيلها واخليها على صينيه فيها ورق مع زبده حتى ما تلزق عندي. وبشوكه راح اسد الاطراف مالتها كل زين. هم يسد الطرف زين وهم يعطينا شكل حلو. يا جماعه هسه اهم شيء نسوي لها سكورينج. شنو سكورينج؟ يعني نجيب السكينه مالتنا تكون شويه حاده وراح نسوي قصات خفيفه على وجه العجينه حتى الباف بيستري مالتنا من تنفخ اكو عندها مجال تنفخ بيه. راح نجيب جلاس راح نطق بيه بيضه راح نخفقها كلش زين حتى يتفكك عندنا البياض والصفار. وراح ادهن بيها العجينه من فوق كلش زين. اغطيها من كل الاتجاهات يطلع عندها لونه يخبط. وهسه راح نشيلها ندخلها بالفرن حار حراره 180 او حسب تعليمات مال العجينه مالتكم مكتوبه على الباكيت. طلع الانكروت من الفرن والله باح شلونها تخبل. هاي كيكه مال عيد ميلاد تصير بالنسبه لي. بردت شويه. هسه راح نشيلها على كيفنا نخليها بالصحن. اوف ثقيله. شنو هالثقل هذا؟ ولا هاي صارت جاهزه. شوفون شلون. هسه وقت الوحش. راح اخليه على التختة حتى اقدر اقصه بالنص. بسم الله. دقيقة اجيب لي شوكة وسكينة حتى قبل اول ما اقصها انزل بيها. بسم الله الرحمن الرحيم.
كريسبي ولا لا؟ سمعوا الصوت. موسيقى هاي كمان دا اعزف بيه باو شلون. كافي سخافة شاهين اشتغل. هو واو واو واو. باعوا لي شلونها يا جماعة. هاي مثل بيف ويلينغتون بس هاي سمكة ويا الترتيبات والجبنة الكريمية والترتيبات مرة ثانية. راح اقص لي قصة لخ حتى اكلها. نقلبها. هاي بيها صورة مع الانستغرام دقيقة حتى انزل لكم اياها على الانستغرام. خليها منها هيج. بعد زاوية لخ من هالجهة هاي. كملنا تصوير الانستغرام هسه. بسم الله. طبعا الفيلو بيستري العجينة مستوية بيرفكتلي تماما. اريد اخذ كلهم جبن وسلمون وفيلو. هاي مو فيلو هاي بف. فيلو تكون مثل ما البقلاوة. راح اجيب هاي اقصها بس شنو هاي حارة ما صرف بالشوكة. جيب ايدك. وات. اطيب كلهم صح مو صحي اقول ليش بس اطيب كلهم. والجبنة الكريمية لا هاي اطيب كلهم. تعال هذا الفوق الجبنة الكريمية ويا السمكة. الحمد لله وصفات كلها ناجحة كلها طيبة. مثل ما قلت لكم لا تطبخون السمكة زيادة مثل ما سوينا بالبابيوت. شكرا للمتابعة. ان شاء الله حبيتوا هاي الفقرة. سمكة سويناها 19,000 مليون مرة. باي باي. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام فيسبوك يوتيوب.